سادس يوم في سيدي رمضان في سوق الربعة صفاقس المزيانة عاملة افطار جماعي باش نتبعوه لحظة بلحظة، باش نشوفوا اللي مشاركين في الافطار الجماعي هذا كيفاش باش يعديوا الليلة وكيفاش يعديوا السهرية. تابعونا ديما في على الطاير. ساعة شريفتك. ساعة شريفتك. اعطينا المنيو، اعطينا المنيو وخلينا نمشيو على رواحنا مساكن. تضحك. يا عقلك، اهلا معاك للصباح، هاي يا عقلك. ايش بيك وحدك قبل كل شيء؟ لا مانيش وحدي، شو صاحبي مشى يصلي وهو باش ياخذ. ربي يتقبل ان شاء الله. بنان شكون هذاك؟ انا وصاحبي. انت وصاحبك. اي. كريدة معناتها قص عليا قصاص، انا وصاحبي معناتها. انت وين تو؟ سوق الربع. علاش تسمى سوق الربع؟ على خاطر كانوا يقعدوا فيه مربعين. كملنا ولا مازلنا؟ بيبي مليكو. اعطيني المنيو. طاجين وسلطة مشوية. منين سمعتوا بها ال activité هذه؟ انا déjà membre صفاقس مزيانه. زيتنا في دقيقنا معناها. ساعة شربتكم هذه. علاش تسمى سوق الربع بسوق الربع؟ خاطروا على شكل مربع. لا على خاطر في 4 بيبان. ça va؟ خليها. لا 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 هاي ساعة شربتك. صح شربت حطيتي سوق الربع. شبيه؟ علاش تسمى سوق الربع؟ والله ما نعرف. يقولون ليلى في العراق مريضة ويا ليتني كنت طبيبا مداويا، يا يوف يا ليلى يا ليلى شبابة ويا بنت الغابة ويا ركبة العديلة وسرحة فوق جبل حطابة وتغني يا ليلى. معناها جو احلى جو. احلى جو، منورين يا اخوي، منورين سوق الرباع وصحة شريبتكم وان شاء الله مرحبا بكم وان شاء الله ديما هكا ملمومين. امين. يلا حليت انت معناتها حليت من الاول ولا توك سمعت؟ حليت معاكم هكا، حبيت نرى الجو في السوق كيفاش جيت وحليت الحانوت ومرحبا بكم يا خويا العباد الكل وان شاء الله ديما هكا ملمومين. معناتها عارفها اليوم اللباس تقليدي وصفاقس المزيانه عامله افطار جماعي، فهمت؟ الحانوت تحل صفاقسي معلم. خميس على جو. خميس على جو. 16 مارس يقابل شنو؟ 16 مارس ما عنديش فكرة، علاش؟ نعطيك احتمالات معناها. ذكرى الاستقلال. ذكرى معناتها يوم اللباس التقليدي التونسي. يوم؟ اللباس التقليدي التونسي. ولا يوم تحرير فلسطين. استقلال تونس لا؟ تحرير فلسطين ان شاء الله. ان شاء الله احتمال الثاني الوسطاني يولي لباس تقليدي. لباس تقليدي. والجواب صحيح. ان شاء الله زين. يعيشك. سمي لي 4 اسواق في السوق. سوق الجمعة، سوق الرباع، سوق قريعة، سوق الحديدي. انت شكون جيت لهنا؟ انا جيت مع عائلتي خاطرنا شي نسوق الفطر لهنا. شو الجو؟ الحمد لله. الجو لهنا مريقل ولا؟ معلم انا النعمة وربي يحننا على بعضنا. امين. وربي يسترنا الكل. امين يا الله. ويستر دولتنا. امين. هو معناتها الجمعة هذه تخلي العباد تقرب أكثر من بعضها وسبحان الله القلوب تلين أكثر ونحسوا ببعضنا أكثر. تقاسمنا برشا من الأكل مع بعضنا. فرحانة برشا أني متواجدة ليلة معكم وإن شاء الله تعاد. من سوق الرباع بصفاقس تحية من صفاقس الأهبية إلى غزة المناضلة. كان هذا الإفطار الجماعي من تنظيم صفاقس المزيانة، جميع الأعمار وجميع الفئات حبوا يوصلوا ال message هذا، إنه لجهاد نصر الاستشهاد من صفاقس إلى غزة. موطني.